منو اللي راح تاخذوا اللقب؟ منو اللي راح تاخذ اللقب بالموسم الاول من صدى بغداد؟ ملكة أناقة بغداد. منو هي اللي راح تقول أني أخذت اللقب وبقوة؟ 9. منو اللي راح تحتفل اليوم بلقبها وبتميزها؟ ملكة أناقة بغداد لعام 2022 صدى بغداد الموسم الأول، صاحبة التسلسل 4.